حبايبي الحلوين عاملين ايه؟ وحشني قوي يا حبايبي. ربنا يا رب يخليكم ليا، ما تحرمش منكم يا رب. اي نعم صوتي برضو لسه فيه برد، بس الحمد لله صوتي كده واضح شويه. عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين يا روحي. هتعملي لنا ايه النهارده يا سحر؟ هعمل لكم رقاق. رقاق زي ما بتسموه، انا بصراحه ليه اسامي كتيره، انا عن نفسي بقول عليه رقاق. تمام كده. انا حطيت حته زبده على حته سمنه عاديه او اللي انت عاوزاه حطيه، مفيش مشكله. قطعت البصل تقطيع عادي خالص، مفيهوش اي حاجه. عاوزه تعمليه في الكبه اعمليه، بس انا صراحه يعني لقيته مش مستاهل ان انا اطلع الكبه بقى واعمل عليها فيلم، لا على ايه، مش محتاجه. قطعت كده بصلتين حلوين كده. شوفي انتي عاوزه بقى تعملي ربع تعملي نص، ده حسب امكانياتك. هنعمل النهارده صينيه رقاق تحفه. هي ما فيهاش اي افتكاسات ولا اي حاجه، بس بصراحه زي اللي والدتي ووالدتي كانوا بيعملوها زمان، مفيش اي حاجه متغيره فيها، واحنا كلنا بنعرف نعمل كل ده. بس انا بعمل لخاطر عيالي اللي هي سنه اولى جواز سنه اولى طبخ. ربنا يا رب يخليهم يا رب ويديهم الصحه، واقول لهم كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. حطيت هنا بهارات، حطيت كمان فلفل اسود، هحط كمان شويه حبهان مطحون بيدي طعم حلو قوي. تمام كده. واحط كمان شويه ملح، يا دوبك بس البصله تدبل واروح حاطه عليها الملح. مش عارفه ايه في البرد دوت مش راضي يمشي مني، مش عارفه بجد. الحمد لله. اهو يا حبايبي هنعمل شويه مقطع تعصيب لحمه جميل جدا، تاكليه كده. هتعمل لنا ايه تاني يا سحر؟ احط كمان عليه فصين توم. عاوزه تدقيهم مفيش مشكله، عاوزه تعملهم زمان هعملهم كده برضه مفيش مشكله. بسم الله الرحمن الرحيم، نصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. كومنتاتكم فرحتني ابو، متشكره اول كل واحد سأل عليا، ربنا يخليكم ما تحرمش منكم يا رب ولا من دعمكم. ومتشكره اول على كل واحد ياخدني على المنتدى، ربنا يا رب يخليه ويديله الصحه. وبشكر الناس اللي كتبت لي كومنت حلو وعملت لي لايك، مع انكم مش كلكم عاملين لايك بس زي بعض. كفايه ان انتوا دخلتوا وشرفتوني ونورتوني، ما تحرمش يا رب منكم يا رب. اهو يا حبايبي كده حلوه قوي. فتتكت كده ونحط اللحمه. جاني كومنت يا بنات والله ضحكني قوي وزعلني في نفس الوقت. واحده داخلالي بتقول لي ايه، بتقول لي لما انت عندك برد وصوتك مش واضح بتعملي ليه فيديو؟ يا حبيبتي اقول لك على حاجه، جبر الخواطر حلو، اللي خلاكي تقولي كده قولي كلمه حلوه، ما تكسريش بخاطر حد. انا في كتير قوي وانا عارفاهم بيخشوا بيكتبوا لي كومنت حلو وبيطلعوا وما بيحطوليش لايك، ومع ذلك بخش لهم وبحط لهم لايك وكل حاجه. بلاش تكسري بخاطر حد، سواء انا ولا غيري ولا اي حد. بلاش كسر الخواطر، اجبري بالخاطر. يعني اللي يخليكي تقولي الكلمه دي كده قولي كلمه حلوه، ما بلاش تقولي الكلمه الوحشه. جبر الخواطر حلو يا بنات، بلاش نكسر بخاطر حد. ده شغل. لازم تعبانه مش تعبانه لازم اقوم اشوف شغلي، عيانه بقى مش عيانه، ده بقى ده شيء يرجع لي انا مش يرجع لك انتي. وعامه بقولك شكرا ليكي وكلامك اللي كله ذوق بصراحه، بس هو مش ذوق يعني، بس يعني زي بعض هسميهولك ذوق. بس ده اللي انا عاوزه اقوله لك، بلاش تكسري بخاطر حد. يا ريت تكوني سامعاني يا ريت، عشان صراحه كنت انا فرحانه جدا جدا من الكومنتات وكل اللي دخل عندي وقال لي الف سلام عليك، وكنت فرحانه جدا. بس انت صراحه سديتي نفسي، الله يسامحك. بس ده اللي انا اقدر اقوله لك. انا حطيت كده اللحم يا بنات بعد ما البصل بتاعنا دبل، هناخده كده مع بعض. عاوزه تحطي طماطم مفيش مشكله، جيبي طماطمايه كده ناشفه كده وبشريها في المبشره وحطيها عليه، بس انا بصراحه بفضل كده، ما حبيتهاش بصراحه بالطماطم. انت لو انت عاوزه تحطي طماطم مفيش اي مشكله. طبعا احنا حاطين الملح وحاطين الفلفل وحاطين البهارات وحاطين كل حاجه. هنوطي عليها بقى كده
ونبتدي نحضر الشوربه بتاعتنا. انا سخنت الشوربه حلو قوي، وتكون متبله، وتحط لها فيها واحده مرقه، فلفل اسود، بهارات، جميع كل التوابل اللي عندك حطيها، لان لازم تبقى الشوربه حلوه وسمينه. تمام كده. انا هجيب الرقايه كده زي ما انت شايفاها كده، مش هبلها البلل اللي هو، لا يا دوبك بس ايه، الشوربه سخنه قوي كده، مش هخليها زي العجينه. وحطيت في الصينيه بتاعتنا سمنه حلوه قوي عشان خاطر تستوي ويبقى شكلها حلو من ايه، من تحت. عشان انا مش هحطها على الشبكه، انا هحطها على الفرن بقلبها. هوريكم بس، خليكي معايا وانا هقولك انا هعمل ايه. في ناس بتحط 3 وناس بتحطي 4، انا هحط 3 من تحت و3 من فوق. انا حطيت 3 يا بنات من تحت اهو، وهبتدي احط العصاج بتاعنا عليه اللي هو اللحمه المفرومه. بس يا ريت تبقى يعني بعيد عن الحروف عشان ايه اللحمه ما تتحرقش منك. انا هعمل ان شاء الله صينيتين، انتي بقى عاوزه تعملي صينيتين ده شيء يرجع لك انتي. تمام كده. وانا بحطها ادوس على اللحمه كده بالرقاق عشان خاطر تبقى لما امسكها ما تتفتفتش مني ولا تقع مني خالص. بصوا انا عملتها ازاي يا بنات اهي. وهبتدي من اول وجديد بقى احط ايه، احط الشوربه ال3 اللي هم بقى يبقوا من فوق كده. حطينا 3 من تحت زي ما اتفقنا، وبعد كده اقلبها تاني كده كده حلو قوي، ما نبوشهاش قوي. ليه يا سحر ما حطيتيش سمنه؟ انا ما بحبهاش تقيله قوي. انت لو انت عاوزه تحطيها تخليها تقيل يعني باين فيها السمنه، حطي كل راق فيه سمنه. انا ما بحب الصراحه عشان ما تكونش تقيله قوي، وعندي هنا برضو ما بيحبش التقيل. انت لو انت عاوزاها هي كده كده هتطلع جميله، وتطلع جميله جدا جدا، واوريها لكم تبقى تحفه. لان اصلا العصاج كله سمنه، انا حاطه له كمان سمنه بلدي، فمش هحط كمان ده هتلاقيها تقيله قوي وبقت دسمه، لا. والشوربه عندي ما شاء الله فتمام اهو يا بنات كده حلو قوي. هجيب بقى حته سمنه كده عليها كده من فوق كده. انا مولعه الفرن على 180 سخنه، هحطها ولما تطلع هوريها لك اهو يا بنات كده. حمرت من تحت، انا مش عاوزه احطها على الشوايه، انا هجيب لها غطا كده كبير واقلبها كده. بصوا بقى الجمال، ايه رايكم؟ ممتازه حلوه جدا. هاخدها تاني واروح احطها كده تحمر برضو من تحت واكلكم تاني اهي يا بنات جميله جدا. هنشوفها كده ونحطها مع بعض كده في الطبق نقدمها مع بعض. جميله جدا جدا زي الفطيره، زي الفطيره، وهي فطيره فعلا جميله جدا جدا اهو يا بنات. اسمعوا الصوت كده معايا، لسه القرمشه ومن جوه طريه جدا جدا وشكلها تحفه. بسم الله ما شاء الله عليها، جميله قوي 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 قوي. اجيب طبق كده عشان اوريها لكم. جربوها كده وقولوا لي ايه رايكم فيها، واعملوا لي لايك واعملوا لي اشتراك واكتبوا لي كومنت كده حلو زيكم كده. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان لسه سخنه فمش عارفه امسكها. ممتازه. بصوا يا بنات، بصوا طريه جميله جدا جدا من جوه. عاوزاك تجربيها وتقولي لي ايه رايك فيها. اسيبكم في رعايه الله واقول لكم لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. كل سنه وحضراتكم كلكم بخير وصحه وسلام.